عليك يا رسول الله. أحسن التقوى وبرهان الاتقياء رشيدنا رسول صاحب الطريقة الشفاء فصيح الله المصطفى في حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. آمنا بك أنت نبينا رسول صاحب الحقيقة مدرج بشير نذير الله المصطفى في حضرة الله تعالى. والصلاة والسلام عليك يا رسول الله المصطفى يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله. إمام الأمم مقدم رسول صاحب المعرفة برهان رحمة الله. صاحب المعرفة برهان رحمة الله المصطفى إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. كبيرنا رسول صاحب الجنة طاهر الكريم الله المصطفى إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. سند العاصين رسول صاحب الجنة فارغ جهنم سلطان امتحامي مؤمن الله المصطفى إلى حضرة الله تعالى. والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المصطفى يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله. فقيهنا رسول صاحب الصراط مبلغنا عتيب الله. فقيهنا رسول صاحب الصراط مبلغ عاقب الله المصطفى إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. أنت ولينا رسول صاحب الشفاعة باذل باطل خليل الله المصطفى إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. من رسول صاحب التاج والمعراج محلل بإذن الله. محلل بإذن الله المصطفى إلى حضرة الله تعالى. والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المصطفى يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله. ومن النار مخلص رسول صاحب المحراب حاشر نبي الله المصطفى إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. أفضل من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين محبوبنا رسول صاحب المنبر خطيب رحمة الله المصطفى إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. مبشرنا رسول صاحب البيت عامر كعبة الله المصطفى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المصطفى يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله. أكبرنا رسول صاحب المعراج عالم ولي الله المصطفى إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. نبي آخر الزمان رسول صاحب الاجتهاد منتقم مكرم الله المصطفى إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. وفي الدارين صادقنا رسول صاحب القيامة ناطق بالحق شفيع الله المصطفى إلى حضرة الله تعالى. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المصطفى يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله المشفع يا رسول الله المستعان يا رسول الله. المصطفى يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله الخلاص يا رسول الله.
مشفع الأمة يعيننا بالشفاعة رسول صاحب النبوة محرم النبي الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى